السلام عليكم، اش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبسلامه يا رب، وكل واحد وحده فيكم باش كيتمنى ولا باش كتمنى. الموضوع ديالنا اليوم، خليني نقاد هادي تخشات هنا. الموضوع ديالنا اليوم لالا على خلينا نسميو مصطفى، سميوه مصطفى، OK. هاد الموضوع اللي كنسمع عليه الناس كتهضر يمين وشمال وما عارفاش حتى اشنو مشكلها ولا هي مناش كتعاني، وكتسول نفسها علاش انا دايرة اللي ما يدارش وعندي هاد المشكل، علاش كنعاني منه. او كتقول لك انا نصبر، وندمات علاش هي كانت اصلا عطات بزاف للراجل، عطاتو بزاف لهاد السي مصطفى، ما خلاتش ليه فين هو يخدم كراجل، ما خلاتليش فين هو يخدم كراجل. طبعا لان اي واحد كتحيدي عليه اللي كنقولوا ليه حنا البردعه، انت اللي كتلبسيها من الاول. خليني ندير انا هادي، نريحو من هادي، ما جابش نجيب انا هادي، ما خلصش الضو نخلصو انا، ما هش القفاف نهزهم انا. سنين والراجل كيشوف وفلان ورا دارت انا هاديك، فرحانة هي انها دارتها فلان، وما كتغسلش الطوموبيل، انا كنت déjà غسلتها، راه غسلت الطوموبيل بلا ما تغسلها. الدراع كسيتهم مصطفى، كسيتهم مصطفى، راني جريت البلاكار مصطفى. خدامه في الاول تقول لك انا نخليه ونريحو باش يبقى معايا، مع انه هو ما خداكي، وكان قبل ما كياخدك يقول لك الا خديتك راه غادي نهنيك وتقبلي عليا باللي كاين، ولكن انا غادي ندير معاكي الواجب ديال اي راجل. ياك هاديك فيها غنهنيكي، فيها يهز القفه، فيها يتقدى، فيها يعاونك، فيها يهز، فيها يضرب مسمار في الحيط. انت ماشي شغلك، انت ماشي شغلك، انت الشغل ديالك اشنا هو؟ وخير منك انك تحترميه وتقدريه وتصونيه، وما تدخليش على business اللي ولا دابا ديال نخطف ولد ولا بنت ومشي، ماشي مشكل. او تدخلي امل اللي كنقولوا لها حنا عبده، تحبي نفسك، لانك في الاول وفي الاخر كيف ما كنقولها للنساء كاملين، في الاول والاخر انت غير مع بني ادم بشر، مع بشر. علاش غيعذبني؟ علاش غيعذبني باسم الحب او لا باسم الراجل ولا باسم الراس المغطي ولا باسم الولاد؟ انت بقيتي مع والديك، انا بقيت مع والديا. الا ملي وصل الوقت كل واحد فينا فرخو دار الجناح، فرخو دار الجناح، كلك زوينة وكتجي حتى الحقوق ديالك اللي هما عاديين انت اللي كتمنعي نفسك منهم، لانك كتهزي الاشياء اللي ماشي ديالك. لا، انا نكون صون راجلي، نعاونو، نوقف معاه في حدود اللي انا معطييني، نكون مدبره. من بعد عام هاد الراجل وقع ليه مشكل، كيلقاك جامعه شي فلوس كتعطيهم ليه، ماشي انت كتعري باش تعطيه. ماشي كنقول لك انا الا ما قدبكش يمشي في حاله، الا لاح عليك كلشي وتبداي تضاربي من معاد باش ترجعي داكشي اللي كان خاصك تخدمي عليه من الاول. ما كاينش الراجل اللي كيكون متحمل المسؤولية من النهار الاول ودا على داك النمط وسطر الطريق ديالو انه يدور، الا ملي كتولي تطلبي منه الاشياء اللي انت دارت سنين وانت كديريهم، ومن بعد قلتي لي علاش ما كديرهمش انت، نوض ديرهم حيت عييتي، حيت ربي حنا حاطنا باش نريحو الراجل في واحد الطريق ثانية ما لهاش علاقة لا بجفاف لا بحكان لا بمواعن لا بمسؤولية الاولاد برا طبعا. ها حاطنا انك بداك الاعتراف ديال الجميل اللي داير معاك انه كيجي كيلقى مويكله، كيلقى دار نقية، كيلقى وليدات لابسين، معاونة عليهم في القراية ديالهم، مريحاه، كيدخل لواحد البلاصة اللي فيها الراحة ديالو، الراحة ولو تكون براكه كيلقى فيها الراحة، لانه خداكي على قد المستوى ديالو. خليتوهم اللي تيولوا كيسولوكم واش عندكم الدار والطوموبيل والفلوس في البنكه. اما اللي فايته السبته هذيك خلاص كيولي يوريها القمر والنجوم. ما عرفت واش نتوما ما كتفهموش. انا كنشوف بنات وكنشوف كتقول لك انا في اسبانيا، انا في الطاليان، هاكا في اليوتيوب كتشوفيهم ولا كتسمعي عليهم وكيطيحوا عليهم وهي دبرات على راجل، حيت داكشي اللي غديري معاه هو اللي غادي يبقى فيه، هو اللي غادي يبقى فيه. علاش؟ وديك الساعة كتقولي راه مشى مع وحده اخرى ولا حسيت بيه مشى مع وحده اخرى. علاش؟ لان عنده ديك ديك القوة اللي عاطيه الله كراجل باش يخدم بيها هو مع وحده اخرى اللي نتيا حرمتيه منها وشلتيه منها، حرمتيه، جردتيه من ديك المسؤولية اللي عاطيه الله هو كراجل. علاش كتلقاي شي وحده غادية مع شي واحد كتقول ليه الزهر شو هي كيديره وهو كيدير؟ لان عارفه من اين تؤكل الكتف ومشات على القانون اللي كاين، بغض النظر على اللي كيشريوهم. ما حدك تشري الراجل الرخيص كيبقى رخيص، وما عمر الواحد كيكون عندها العز الا هي ما دارتش العز لنفسها. ولو نبقى بوحدي ولو نجفف الدروجات. سمعيني مزيان، كوني انثى، نقي نفسي ونتهلا في راسي ونقي الطاقة ديالي ونمشي على صبعان رجليا، لان الله اللي خالقنا عاطينا حقوق، وماشي اي حقوق. حتى عيبنا كنساء ديروا لينا الداخل، هما ربي فاضحهم كلشي برا. احنا كنساء ربي اللي ربي عاطينا حقوقنا وساترنا. بقلة الوعي كتلقي راسك غارقة وكتولي ما عارفاه معاكي، حيت شادة، لانك انت شادة هازة البردعة. عندك تقولي انت انا هي المراة، وانا اللي كنلغي، وانا اللي كنقول، وانا اللي كنامر، وانا اللي لما بياش. لا، انت غالطه، هذا حك عليك وفلانه كلشي. انتيا تبارك الله كنت تبارك الله انا عندي واحد المراة راجل في الدار. لا لا لا، قولي اسمح لي، انا انثى، انا مراة، انا خصني نعيش، انا خصني نلبس اللي عطاك ربي، اللي ربي هو هداه لك، انتي كتمنعي نفسك منه وكتبداي تبكي، كتبداي تبكي. ما تمشيش فوق الطاقة ديالك، لانه مالوش ذنب. لان النهار اللي كتاخديه كيشرب، راك عارفاه كيشرب، واللي كيشرب عارفاه كيفاش كينوض. هذا الا كان مبلي. القمار خديتيه قمار، عمرك ما تغيري بنادم، انت عا كتشدي ليه الخاطر ماشي كتغيريه. عمرك ما تغيري البشر، ما عمرك تقولي تناخذو غنغير، ما ابدا ابدا. يضحك عليك ويدير لك خاطرك، ولكن اللي فيه الا لا خاف انه غادي يولي في الزنقة، حيت اللي كيهددك ما عمرو كيدير، حيت كون كان كيدير ما غاديش يقول لك هكاك، غادي يحافظ على دارو، غادي يكون عنده العقل. اللي كيهدك بالطلاق وكيهدك بالفراق ما عمرو كيدير. قولي لي سير، انا جربتها من عند شحال من مرة قسما بالله، وكتلقى راسها بان هي اللي غالبه، حيت كتقول يلا الباب يلا الباب، الا ما عجبكش الحال انا ما عندي ما غنشدكش بزز. كيولي كل الامانة، كيرجع كيولي راجل، عا كيولي راجل، حيت من ديك الساعة ما كانش راجل. ملي دار هكاك وقال هكاك راه ما كانش راجل. بالنسبة لي انا ماشي راجل. اللي كيخاف وكيهرب من المسؤولية ماشي راجل، ماشي راجل، لان ما كايناش شي دار اللي ما فيهاش المشاكل، ولكن الغلطة راه ماشي ديالو، راه كتقاسمي معاه، يمكن عندك 75 ولا 80% فيها. وحده كتخرج تخدم باش تهز راسها، علاش؟ لان راجلها ما كيعطيهاش. خارجه نخدم باش نهز راسي وباش نشري ليا وباش نكون ايه، نخرج نخدم ونعاونو بمزاجي، ماشي نقاد لي باش يلا يضحك ليا ولا انا نلقى نفسي. ولقاي نفسك، ولا هو كيشد غير 2 الفرانك في الشهر، خاصك تلقاي نفسك، لان الا هو حبك كيدير في الخدمة كيدير فيها 2 الخدامي. الا بغاكي وحبك وبغاكي وناوي يكمل هو، لانه هو باغي يشوفك، ماشي نمشي انا نخدم ونوريه داكشي اللي هو ما صارفش عليه، ما صارفش عليه. ايه انا نفهم يكون الراجل يا ما هنا يا ما هناك وطاح ليه مشكل، نلحس عليه الشوانطي بلساني، ولكن يكون راجل ما كاين والو، ما كاين لا مشكل، لا هو عنده عاهة، لا وقعت ليه مصيبة وانتم كتدخلوا، قال لي باك مات، قال لي راه من الخيمة خرج معين، وانتم داخلين على مشكل، داخلين عليه انتم، داخله بيه، داخله عسكري انك انت غتغيري السي مصطفى. فينا مسي مصطفى اللي غتغيري؟ هنا مصطفى، هنا مصطفى اللي غتغيري باش؟ كيفاش؟ وحده كتدخل كتقول لك ما كيقولش ليا السلام. مين هذا اللي ما يقولش لك السلام؟ انا ما يقولش ليا السلام وما يحترمنيش، شكون هو؟ هو فكروا راكم غا مع بنادم، ها مع بنادم مازال كديري اللي عليك وخداكي وتزوج بيكي، اذا راه باغيك، اذا راه باغيك. ملي حسيتي بانه غيبدا يدير عليك ابو علي وديك العقدة اللي فيه، غتنوض ناخذ حقي. كنحملش ديك الكلمة ديال نربيه، ناخذ حقي. اسيدي انا جيت عندك معززه مكرمة، ما بقيتيش بغيتيني الباب، ابغض الحلال عند الله ونعيش بكرامتي، وإلا خدمت نخدم على نفسي، ولا بقاو معايا ولادي نصونهم، وحق ولادي ما نسمحش فيه ولو نصيفطو للحبس. علاش؟ اني ما درتهمش بوحدي. علاش؟ لانك كتكبري الكرامة في ولادك، ماشي كتعيريه وانت ما واخداش حقوقك منه. ناخد حقوق ولادي، حق علي ناخدهم وما نحشمش، لان ولادك غتكبريهم انهم ما يسامحوش في حقهم. وربي خلص، وربي كاين، وربي داير، وانا ما محتاجاش ليه ولا لا يحيي تنطلب منه. علاش؟ علاش انت ديك الساعة كتساعدي باش يدير ضحايا اخرين، ولكن راه غادي يقدر يلقى شي وحده كما كيقولوا قوطه وتاخذ حقها. انتي عيشي لنفسك، كوني شوية انانية، شوية بزاف انانية، لان الا ما حبيتيش نفسك وما بغيتيش نفسك وما تهليتيش في نفسك وما صرفتيش على نفسك وما خديتيش حقك، بلا ما تبقاي تلوحي الفشل ديالك على الوقت وعلى الناس. تلوحيش الفشل ديالك. نقي راسي، راه كاينه شي وحده اللي عندها طاقتها، شي طاقة ديالها، طاقتها مسكينه صدات بكثرة المشاكل والمسؤولية والتلفه والهادي، بحال شي طوموبيله ما دارش لها ال vidange، كتولي تقول هذاك الشيء هو اللي كاين. ملي كتنقي الطاقة ديالها وكتقاد نفسها وهادي، كتولي تشوف، كتولي الصاك ديال الرياضة كتهزو وتزيد. الرياضة اللي عمرها ما كانت كتحلم بها ولا كانت كتظن انها غتوصل ليها. نقي المخ ديالك والطاقة ديالك وشخصيتك غتكبر، وغادا تشوفي الحل فين كاين، لانك غير انتي تعودتي. وكاين اللي كيقول لك هادشي اللي عطا الله، هادشي اللي عطا الله، هادشي اللي كتب عليا ربي، انا صابره. صابره علاش؟ علاش غتصبري؟ بغيت غير نفهم علاش غتصبري. طرد الخبز اللي كيجيبوا لك مدلول كتاكليه بدموعك، يضربك من هاد القنت وتدوزي لهاد القنت. هذا هو علاش صابره. صابره على الولاد، بالعكس ديك الساعة كتعلميهم بان راه واخا تضربوا واخا تعايروا ماشي مشكل، صبروا. لا، نعلم ولادي اللي ما بغانيش مرة ما نبغيش الف. واحد الانسان عنده مضرة، هو مضرة في حياتي، ما عندي ما ندير به، ما عندي ما ندير به، نحيدو من حياتي. لان النهار اللي خلقنا ربي خلقنا هكا حرين، كون بغانا نبقاو مشابكين كون خلق الراس على الراس. مازالك هادشي كنقول لك، مازالك دايرة اللي عليك، ماشي تكوني شعواده وتكوني مرونة في حياتك وتكوني نتيا يعني كتهبشي بزاف. راه الرجالة ما تيبغيوش ديك فين مشيتي، فين انت عاسكتي. شتي ملي يدخل الراجل يا عاسكتي ما تقولي ليه والو، يا غيحط حوايجو، يا تعشيه يا تغدي يا تعطيه براد ديالها، راه هو غيسرسر لك كلشي. عاسكتي عاسكتي، راه هو يسرسر كلشي، غيقولو بلا ما تسوليه. اما دخل فين مشيتي، فين جيت، مع من تلاقيتي، شكون اللي شتي، واش قالك، ماك تعطلتي، ماشي وقتك هذا، مالك عليها. المهم باش ما نطولش عليكم بزاف، كنتمنى ان هذا الفيديو يكون ينال يصحح من التفكير ديالك على مصطفى. مصطفى كيبقى غا بني ادم، مصطفى كيبقى غا بني ادم بحالك بحالو، عا بحالك بحالو. نقي نفسك، نقي الطاقة ديالك، شوفي ركانك شنو فيهم، شوفي حياتك شنو فيها، قلبي على نفسك انتي كفلانه بوحدك وراه غتلقاي الحل. ما تشتيش مخك من الباب للداخل، هو اللي يهمك، لا que ce soit راجل ولا ولاد. ما تشتيش المخ ديالك. الراجل اللي ما يحترمنيش وبنادم اللي ما يحترمنيش راه ما غاديش، ما نقبلش انني نكون في ذاك المستوى ومحطوطه فيه، واخا تكوني قلت لك كتجفي الدروج، واخا تكوني خدامه طيابه في الحمام، واخا تكوني محاميه وخايفة على الناس وخايفة على كلام الناس. انا محاميه حضرت وقالت لي كله، محاميه راه كتدافع، هي اصلا عندها مشاكل ديال دوك الواجهة، عندك اياك والواجهه، لان حتى واحد ما كيموت معاكي ولا كيمرض معاكي ولا كيتحرقوا لي العروق بحالك معاكي، انت غير بوحدك كتعاني، انت غير بوحدك كتعاني. ردي بالك، ردي بالك، نقي نفسي ونقي طاقتي. فكرتوني الكريم، سمحوا لي. انتم وانا اشهد الله يا ما دايرة حتى الكريم ما دايرة، انتم سمعوا الكريم ما دايرهش في وجهي، لانني انا عنيت نطلع بلا غير بال concealer وشوية د العكر هما اللي دايرة، وربي تيشهد عليه. وهي شفتوا هذا الكريم، ها انتم خداو مني بزاف والله العظيم الا خداو بزاف وطلبوه بزاف، طلبوه مني بزاف. شوف ياك هذا الماء، ها هذا ماء، وهذا ال napkin، وهذا وجهي ياك. ها شفتوا ياك هذا الماء كيولي الوجيه مزينق. شفتوا هاو بيض. الا طلعت شي حاجة غادا تطلع غير من هذا ال concealer اللي عندي هنا. هذا بيض. حتى كيتزنق الوجه. الكريم هذا مازال كنتسنى ال pack l'emballage ديالو يجي فيه كلشي. ها هذا لا كلف لا les traces ديال الحبوب لا cicatrices. انا سمحوا لي لانه غير بان لي وتفكرت. لا هنايا شفتوا دوك اللي كيكونوا عند داك المشكل ديال الضفره، كيكون هنايا الله يستر كيولي كحل هنا وهنا، ما كيبقاش. شتي كيبقاش لا هنا لا هنا، شفتوا لا هنا لا هنا. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله، اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. راه كتولي تشعلي، مازال جايكم رمضان وجايين العراسات، وجدي نفسك باش تخدميش على راسك بزاف. والله ما غتخدمي على راسك بزاف، ما غتخدميش بزاف، ما غتسناي la foundation la fond de teint لا باش تدرقي الطاشات، لا بالعكس غاعومي عكير concealer. الا عندك بحال المشكل ديالنا حنا عندنا héréditaire غدا وراثي، مع اننا مقابلين يعني بالخيار وبداك الشيء والكريمات ال vitamine C ديال تحت العينين. OK هما راه كراها منفوخه بزاف، ما غتحتاجيش الا ما عندكش هذا المشكل ما غاداش تحتاجي والو. صافي كديري الكريم ديالك وتشوفي وشهدوا الله. هانتوما راه la crème شتي la brillance اللي كتبان شتوها، وراه انت هكاك تولي اليدين هنا ما كيبقاوش فيهم دوك الكحلين، كيتصفاو لك اليدين ديالك، الركابي ديالك، في الرجلين ديالك، ما بين الرجلين العريسات البنات، ما بين الرجلين كتلبسي هذا حنا كندوي دابا، كتلبسي البيكيني ديالك وكديريه. المهم ما يكونش ما يوصلش للمنطقة الحساسة ديالك وما فيه والو، ما غيضر والو. ولكن انا كنفضل ان في دوك الجنيبات انك تعمريهم، حلي رجليك بحال هكا وخليهم تي يشربوا، وبداي غير بيدك ديري هكا وغادي تشوفي ما غدوش عليك سيمانه وتشوفي البيوضه هكا غادا تولي هوك، ما غتحتاجي والو نهائيا. في الصدر ديالك، في العنق ديالك اللي عندها العنق كحل، يعني باذن رب العالمين ما يجي فين شهر بزاف غتولي تشعلي هكا كي البيضة تبارك الله غتولي. كنتمنى لكم السعادة، وردي بالك المراة، نقي الطاقة ديالك فقط، خدمي على الطاقة ديالك، استعملي اشياء زوينة في حياتك راه غتعيشي زوين. كاع ما ديريه ك ك ك كهدف، احترمي، حبي، عيشي، ولكن ما تفرطيش في شخصيتك وكرامتك كإنسانة كامرأة. راه توصي تغسلي ليه حتى رجليه راه ماشي مشكل، هذاك الشيء بيناتكم، داك الشيء بينك وبين الراجل. ولكن النهار اللي تحسي بانه ما كيستاهلش، نمشي ندير المانيكير وندير يد على يد ونخلي شغلو هذاك، باش يعرف بانك راه كنتي كديريها بالاحترام والحب. كنت كنحك لك ظهرك، كنت كندير لك المساج رجليك، كنت كنحك لك راسك، كنت كنجيب لك الغطار قدامك، كنتي كتاكل ونهز من قدامك ونمشي نغسل ونتسناك بالجوع. الا ما اعترفش لك بداك الشيء راه ما كيستاهلوش. نقي الطاقة ديالك وغادي يبان لك هادشي كله. وباش قلت لكم باش تنقيو الطاقة ديالكم، رانا عطيتكم باش تنقيو الطاقة ديالكم، واللي بغات شي كثر دوز لعندي ونعطيها شي كثر. انقي طاقتك، بخور، الزيت اللي تهزي معاكي، اللي باش تعومي عادي، وغتولي انسانه. الا ما جاش شي الواحد اللي يستاهلني ما عندي ما ندير بيه، je préfère نبقى بوحدي، نبقى بوحدي، ما عنديش لاش. OK حبيباتي، كنتمنى تنجي لكم ال live لان كيقطعوني بالهضره والسؤالات وهذه. هذا فيديو درتو لكم، وكنتمنى انك تعرفي كيفاش تتعاملي مع مصطفى، راه ما واعرش بزاف، غنتي وكيفاش بديتي وشنو ولفتي. OK خليتكم على خير ونشوفكم، كنحترمكم بزاف وكنبغيكم بزاف، وان شاء الله نتلاقاو في live او فيديو جديد. bye bye.